نحلموا به، اليوم تحقق سيد الرئيس، الحمد لله. الحمد لله، كما وعدتك وفيت ان شاء الله. الحمد لله، الحمد لله سيد الرئيس، بفضل الله، الحمد لله. تحيا الجزائر اكيد، 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله سيد الرئيس، بارك الله فيك. ان شاء الله، ان شاء الله، بارك ان شاء الله، ان شاء الله غدا ان شاء الله ذلك ان شاء الله سيد الرئيس، بارك الله فيك. نيشان، c'est vrai. الأهم هو الذهب. الحمد لله، الحمد لله. ما كانش الجزائر كلها راهي فرحانة، الحمد لله، بفضل الله، الحمد لله. بارك الحمد لله سيد الرئيس، بارك الله فيك. تهلا في روحك انت ثاني. صح صح صح. إيمان، مكالمة من رئيس الجمهورية في هذا اليوم التاريخي، ليش ضحكت؟ وش قال لك الرئيس؟ رئيس الجمهورية جبد لي حتى القرية تاعي، هو كان déjà والي في الولاية تاعنا، ولاية تيارت، يعرف كل أحياء كل قرى ولاية تيارت، لذا جبد لي قال اسم القرية تاعي، قال لي حتى بيبان صباح راهي فرحانة، الحمد لله. تشوف الطعومات والحومات اللي في بيبان صباح. الناس كرمة، حنا ناس كرمة، على بالي باللي راح يديروا أكثر. الحمد لله، الحمد لله. أولا حبيت نشكر الله عز وجل، لأنه الله عز وجل هو اللي وفقني في هذه المسيرة.